اليوم راح نناقش أسباب مقاطعة بعض شركات السوبر ماركت، على وجه الخصوص شركات الأغذية والكوزمتيك. بس ليش؟ أول شي حتى نميز بين حملات المقاطعة الصحيحة والكاذبة. تم تداول هاي الصورة على أنه جميع الشركات المذكورة لازم يتم مقاطعتها. الحقيقة بعد ما تأكدنا من هالشي طلعت الصورة ضمن بحث أجرته مؤسسة أوكسفام الأمريكية عن أكثر 10 شركات مسيطرة على سوق الأغذية، أي أنه البحث ما تطرق للتجارة الإسرائيلية على وجه الخصوص. أيضا حتى نكون أكثر وعيا بالحقيقة الكاملة وما يتم خداعنا من خلال تصريحات الشركات، مثل ما حاولت تعمل شركة بوما لما صرحت أنها ما تدعم الكيان، ولكن حملة المقاطعة BDS عرفت ترد بالدليل والبرهان ومن المواقع الرسمية. ولكن المستهلك الاعتيادي كان من الممكن أن يقتنع لولا بحث تمحيص هذه الحملات. راح نبدي نقاشنا عن شركة لوريال، ولكن إذا كنت حاب تتخطى أي جزء فتم تخصيص الفيديو لهالشي وفوق شابترات. طبعا لوريال بذلت جهود استثمارية جدا قوية على ما يسمى بالأراضي الإسرائيلية، وهذا يتبين من خلال زيارة موقعهم الرسمي. مؤسسة ADL الداعمة للكيان تثني على جهود لوريال ببناء قاعدتها التجارية داخل إسرائيل، وتدعي باقي الشركات السلوك هذا المسار وبناء استثماراتها أيضا. طبعا استثمارات لوريال ودعمها ما اقتصر على الجانب الاقتصادي فقط، وإنما طال حتى الجانب العسكري. فلما كانت اكو حرب على غزة قامت شركة جارني تقديم المؤن المجندات للاحتلال. ممكن يجي شخص يقول موضوعنا عن لوريال، جارنيه شنو دخلها بالموضوع؟ تمام، ما هي جارنيه شركة فرعية من لوريال، وهذه صورة المؤنة على أقصى اليسار. شركة لوريال أيضا تقدم دعم ثقافي للشبان المستوطنين من خلال تقديم منح دراسية. عودة للدعم الاقتصادي، شركة لوريال تمتلك 35% من شركة انتربيوتي الإسرائيلية، ومصدر هذا الخبر مواقع حكومية ورسمية. يتم توثيق الدعم أكثر وأكثر من خلال تصريح عضو الكونغرس الأمريكي من أصل يهودي بأن لوريال صديق حميم لإسرائيل. ومع كل تجاوزات هذه الشركة على حقوق الفلسطينيين، لما تحاول حملات المقاطعة ذكر اسم شركة لوريال يبذلون جهودهم بتغريمهم. وفعلا إحدى المرات غرموا حملة من حملات المقاطعة العربية 1,500,000 دولار. هسه نجي على شركة نستلة. ما أنصحك تتخطى هذا الجزء لأن ممكن ما تكون سمعت باسم نستلة، بس أكيد سمعت باسم كيت كات، نيدو، ماجي، نسكافيه، نسبريسو. كل هذه الشركات تابعة لنستلة. طبعا شركة نستلة أيضا تمتلك استثمارات جدا قوية داخل إسرائيل، بحيث أن شركة نستلة تمتلك أوسيم اللي هي واحدة من أكبر شركات الأغذية الإسرائيلية، وتمتلكها امتلاك كامل. نستلة ساعدت بنشأة إسرائيل الاقتصادية لدرجة أن نتنياهو كرمها بجائزة يوبيل تقديرا لكثافة استثماراتهم. أيضا قامت شركة نستلة بفتح مركز تطوير وأبحاث سنة 2002 داخل الكيان، ودعمهم كذلك يتبين من خلال عدد المصانع، بحيث أن شركة نستلة تمتلك ثالث أكبر عدد من المصانع بآسيا داخل أراضي ما يسمى بإسرائيل. نلاحظ أول رابط عجيب بين الشركات الداعمة للكيان، بحيث أن شركة نستلة الأم تمتلك 23% من شركة لوريال العالمية. نجي نشوف شنو هي أكثر شركات نستلة توافراً ببلداننا العربية. طبعا الشركة تمتلك عدة شركات فرعية ابتداء من الماء وليس انتهاء بتغذية الأطفال. أنصحك توقف الفيديو وتطلع على الشركات. هسه نجي على شركة دانون. طبعا شركة دانون تمتلك 20% من أسهم ثاني أكبر شركة منتجة للأغذية الإسرائيلية اللي هي ستروس. أيضا دانون فتحت مركز للأبحاث والتطوير داخل ما يسمى بإسرائيل عام 1998. وعلى خطى نستلة، شركة دانون يتم تكريمها بجائزة اليوبيل من قبل نتنياهو تثمينا لجهودها الاستثمارية. وكذلك المؤسسة الاستهلاكية التركية تدعو لمقاطعتها بناء على مصادرهم الخاصة. طبعا دانون تمتلك عدة شركات فرعية أشهرها عربيا أكتيفيا، إيفيان، وبيبي لاك، وهي شركة فرنسية. هسه نجي على بيبسيكو. ممكن ما تكون سمعت عن بيبسيكو، بس أكيد سمعت عن ليز وميراندا كويكر بيبسي ودوريتوس وسيفن آب وتشيتوس. كل هذه شركات فرعية لبيبسيكو. شركة بيبسيكو تمتلك شركة سابرا الإسرائيلية نصفيا، اللي هي تسرق الحضارة العربية وتبيعها تحت مسمى إسرائيلي. طبعا شركة سابرا أيضا مملوكة جزئيا لستروس. كذلك أكو ترابط عجيب بين ستروس ودانون وبيبسيكو. طبعا شركة ستروس تصدر لعدة بلدان عالمية. داخل إسرائيل ترتكز على الألبان والموالح وقهوة وأشياء ثانية. دانون هي الداعم السوق الألبان لهاي الشركة، أما قهوتها تطول حتى البرازيل وروسيا وأوكرانيا. شركة بيبسيكو هي اللي تقدم الدعم لتسالي ومقرمشات هاي الشركة اللي تجتاح الأسواق الأمريكية والكندية.
شركة بيبسيكو أيضا عقدت اتفاقات الشراء سودا ستريم الإسرائيلية اللي هي شركة مكائن معنية بالمنتجات الغازية، وكذلك هي على تعاون مع ستاربكس بهدف تقديم مشروبات معدة مسبقا. يونيليفر، طبعا شركة يونيليفر هي شركة أغذية وكذلك شركة كوزمتكس بنفس الوقت، تمتلك عدة استثمارات داخل إسرائيل، منها شراء شركة فانتاستيك الإسرائيلية مقابل 11 مليون دولار، كذلك تملكها 90% من أسهم ستروس آيس كريم. أيضا اشترت حصة ويدكو واستثمرت بقطاع صناعة البلاستيكات داخل إسرائيل. وهاي المصادر. أيضا تمتلك ما يزيد عن 50% من شركة بيجل عن بيجل الإسرائيلية المعنية بإنتاج المقرمشات والتسالي، وكذلك وافقت على إعطاء الفلسطينيين أجور أدنى من المستوطنين. ممكن البعض يتساءل إنه شفنا بعض حملات المقاطعة تطرقت حتى إلى مقاطعة بامبرز ومنتجات تنظيف العفش، فهل الكلام صحيح؟ مع الأسف إنه الكلام صحيح، وهذه المنتجات تابعة لبروكتور أند جامبل العالمية. طيب شنو هي الأسباب اللي تدفعنا لمقاطعة هاي الشركة؟ هاي الشركة تستهلك 55% من منتجات معمل أفجول الإسرائيلي بغرض تصنيع الحفاظات، وكذلك فتحت مركز لتطوير الأبحاث داخل إسرائيل ب 2007، وهي تقدم الدعم لشبان الاحتلال من خلال حملات متنوعة. مركز تطوير الأبحاث الخاص بهاي الشركة وقع اتفاقية مع الجامعة العبرية بالقدس بهدف تبادل الخبرات. أيضا تم تقديم جائزة لهاي الشركة من قبل الغرفة الاقتصادية الأمريكية الإسرائيلية تكريما لجهودها واستثماراتها. هسه نجي على كوكاكولا. طبعا كوكاكولا تحتكر سوق الغازيات داخل إسرائيل، وأيضا اشترت مخمرة إسرائيلية إمداد عنبها من أراضي الجولان المحتلة. السؤال الأهم إنه هم شي يسوون بالمخمرة والعنب؟ ما أعرف صراحة. أيضا الأمم المتحدة أرسلت رسالة ل150 شركة تحذرهم إنه هي راح تضيفهم للقائمة السوداء. من ضمن هاي الشركات هي شركة كوكاكولا، ومصدر الخبر صحيفة إسرائيلية وموجود على عدة صحف ثانية. قائمة الاتهامات تطول على كوكاكولا، بحيث أن موقع nminds.com قيم شدة مقاطعتها 5 من 6، علما أن هذا الموقع حيادي جدا بالتقييم، فبالرغم من زناخة ماكدونالدز وشدة أفعالها قيم شدة مقاطعتها مفروض تكون 3 من 6. إذن كوكاكولا أكثر شدة من ماكدونالدز، وأكيد الفارق بالشدة مبني على دلائل ممكن تشوفها من خلال زيارتك للموقع. طبعا شركة كوكاكولا كالعادة ردت أنه هي ما تدعم إسرائيل، واتبعت حيلة أنه موظفين كوكاكولا داخل بلدكم هم من المحليين. كلامها صح، بس المستثمر المحلي حتى يفتح فرع من شركة عالمية لازم يدفع نسبة من المبيعات ويتبع معايير تفرضها عليه كشراء مواد أولية منهم. وهيك أكون كملت الفيديو. لا تنسوا مشاركته وإبداء رأيكم. أسمح بمشاركته واستخدام موارد دون ذكر حقوق. تحية احترام ومحبة للجميع.